ليه تعمليها واحدة واحدة لما ممكن تعمليهم كلهم مرة واحدة؟ حط الزيت على الزبادي. وعمري في حياتي ما كنت اتخيل ابدا ان علبة واحدة من الزبادي وكمان معلقة واحدة من الزيت ممكن هتعمل معايا الكمية دي كلها بدون زبدة ولا حليب، وكمان في اقل من 10 دقايق هتكون جاهزة معاكي. اول حاجة انا معايا هنا علبة من الزبادي اللي هي وزن 70 جرام، ضفت عليها رشة بسيطة من الملح، وكمان هضيف عليها معلقة واحدة من الخل. وكل ما بضيف مكون ببدأ ان انا اقلبه كويس جدا مع الزبادي. بعد ما ضفت معلقه الخل وقلبتها كويس قوي جت معايا سايله بالشكل ده، وبعد كده هبدا ان انا اضيف بقى 3 معالق كبار من الزيت. وبعد ما بقلب الزيت مع الزبادي بيطلع معانا الخليط اللي انتوا هتشوفوه معايا دلوقتي. المهم ان احنا نقلب كويس جدا بالشكل ده. وبعد ما قلبتهم كويس بقى هبدأ ان انا اسيبهم على جنب. وطبعا بفكركم لو انتوا لسه لغايه دلوقتي لسه ما عملتوش اللايك، يشرفني ان انتوا تعملوا اللايك، وكمان ما تنسوش تشتركوا معايا في القناه. بعد كده جبت نص كوبايه من الميه، ضفت عليها معلقتين 2 من الدقيق وكمان معلقتين 2 من السكر، وهقلبهم كويس جدا لغايه ما الدقيق يختلط معايا وتكون القوام سائل بالشكل ده. بعد كده ببدأ ان انا اضيف معلقه كبيره من الخميره او باكت من الخميره، وبعدين ببدأ ان انا اخلطه كويس جدا وهسيب خليط الخميره ده على جنب. وهنبدأ ان احنا ننخل الدقيق اللي معانا. انا استخدمت النهارده نص كيلو من الدقيق اللي هو 3 اكواب ونص من الدقيق. بنخل الدقيق يعني مرة واحدة بس في بداية الشغل عشان يديني هشاشة وناخد نفس نتيجة الافران بالظبط. بعد ما نخلت الدقيق كويس ببدأ ان انا اضيف عليه رشة بسيطة من الملح ومعلقة صغيرة من البيكنج باودر، وبخلط كويس قوي. وبعدين نبدأ ننزل بخليط الزبادي مع الزيت والملح والخل، وببدأ بقى ان انا اقلبه كويس جدا وابس الدقيق مع الزبادي والزيت بالشكل ده لغايه ما هتيجي معايا عامله زي حبات الرمل بالظبط زي اللي انتوا هتشوفوه. بعد كده هبدا انزل بخليط الخميره، وكانت الخميره اللهم بارك كده يعني اختمرت، يعني اتاكدت ان الخميره تمام مظبوطه. بعد كده هبدا ان انا اضيف باقي كميه السوائل. طبعا هي هتاخد معايا كوبايه وربع من الميه، بس بضيف معلقه معلقه علشان اربي عرق كده للعجينه بتاعتنا وناخد افضل نتيجه من اي نوع دقيق. بعد ما لميت العجينه بتاعتي اخدت معايا كوبايه وربع من السوائل. وبعد كده بدات ان انا اخدها على الرخامه، وببدا ان انا اضيف عليها ابدا ان انا اعجن فيها بالشكل ده. ولو احتاجت ميه بضيف برضو، يعني يا دوبك كده ابل ايدي واكمل عجن فيها لغايه ما هتيجي معايا ناعمه جدا، وكمان يعني عامله كده زي الملبن بالظبط في ايديا. عجنت فيها قد ايه؟ عجنت فيها دقيقتين ونص او حوالي 3 دقايق. ما شاء الله اللهم بارك، جت معايا عجينه لينه جدا وناعمه وما شاء الله قوامها حلو قوي. هسيبها ارجعها بقى في الطبق واغطي عليها واسيبها علشان تختمر، عشان احنا دلوقتي يعني ما شاء الله الجو يعني حلو. فخدت معايا بالظبط تلت ساعه وكانت اختمرت معايا. شايفين العجينه عامله ازاي؟ العجينه معانا ما شاء الله اللهم بارك عشان مخدومه كويس. هاخد العجينة بتاعتي وهقسمها لنصين 2 بس، نص هسيبه في الطبق تاني والنص التاني هبدأ ان انا افرد فيه بالشكل ده. طبعا لو انت عندك وقت ممكن تريحيها بعد ما تقسميها هتاخدي نتيجة ممتازة، ولكن لو مش عندك وقت او ان انت عاوزة يعني تخلصيها فانت هتبدأي ان انت تشتغلي فيها على طول. وما شاء الله في كلتا الاحوال العجينة معانا زي الملبن بالظبط زي ما انتوا شايفين. وحتى لو مش هنستخدم ايدينا او هنستخدم نشابة، انا عاوزة اقول لكم ان انا في الوصفة كلها ما استخدمتش اي نشابه خالص واستخدمت ايدي وطلعت ممتازه. بدات ان انا افرد فيها، وبعد ما فردت كده وعملتها على شكل مستطيل بدات بقى ان انا اقسمها. في الاول بقسمها لنصين كده بالعرض، وبعدين هبدا ان انا اخدها كده وكل 2 سنتي كل 3 سنتي بالظبط او كل عقلتين صباع ببدا ان انا اقسمهم بالشكل ده. هنعمل ايه؟ هنعمل باتيه الافران. ميني باتيه بيكون سهل وبسيط ويطلع معانا مورق وجميل جدا بدون زبده او اي مكونات انتوا تتخيلوها. جبت كده معلقه واحده من الزيت وبدات ان انا ادهن كده. وطبعا الحشوه بتاعتي كانت جبنه، فوزعت الجبنه. انا مستخدمه على فكره جبنه فيتا، يعني لو انت مش عندك كمان جبنه براميلي فانت هتستخدمي جبنه فيتا وهتطلع ممتازه. بعد ما خلصت كل الكميه كده معايا هنا معلقه واحده بس من الحليب. بدات ان انا ادهن الميني باتيه بتاعنا. وبعد ما دهنت الميني باتيه بالحليب هبدا ان انا ارش عليه كده شويه من السمسم. وفي الوقت ده بكون مشغله بقى الفرن. طبعا انا سبتها اختمرت لتاني مره، سبتها حوالي تلت ساعه اختمرت لتاني مره. وبعدين دهنت الوش بالشكل ده ودخلتها على فرن درجه حرارته 180 وبكون مشغله من تحت بس.
الفرن بتاعي ما بحتاجش ان انا اشغل الشوايه وبيطلع باللون الذهبي الجميل ده. لو الفرن بتاعك بقى بتحتاجي تشغلي الشوايه فهتشغليها لمده دقيقه واحده. التسويه اللهم بارك من فوق ومن تحت زي ما انتم شايفين، مورق وجميل، والجبنه الفيتا فيه ممتازه، مسحتش ولا اي حاجه. جربوا ميني باتيه بالطريقه دي هيعجبكم قوي.